من اليوم ما تزيدوش تاكلوا الدجاج من برا. اسهل وصفه تاع دجاج جبتها لكم اليوم، تقدروا ديروها بفخد، بدجاجه complet ولا بمراسن، راح تعتمدوها، على بالي راح تعجبكم. وصفه تاع امي الله يرحمها، من نهار نشفاه وهي ديرها لنا. ما تنساوش حفظ و partage للوصفه. الحاجة الاولى، في جفنه انا درت زوج دجاجات، درت زوج حبات بصل مقطعين en lamelles، زوج حبات طوماطيش كبار، راس توم مسكرفج، معدنوس، ملح، les épices راح نكتب لكم تحت la vidéo، مع الرند وزعتره، زيت زيتون درت كاش ربع كاس، مع عصير حبه قارص وشوية موطارد، هذه من عندي اختياري. هنا حطيت الدجاجة تاوعي بعد ما نقيتهم، حكيتهم ب la marinade. رحت جبت الكوكوطه ديالي، درت لها شوية زيت زيتون، حطيت الدجاج وال marinade وزدت شللت الجفنه بنص كاس ماء، حطيتها فوق الدجاج، غلقت على الكوكوطه وبروغراميتها ربع ساعه. في هذا الوقت انا بالجمعة ما ندير والو، ال ménage نديرو بالخميس، نشعل غير الماشينه. عندي سرابت، راح نستعمل Topsil Power Gel savon Marseille، ريحه النقا. السرابت نحب نغسلهم ب savon Marseille. نشعلها وخليها تدور، نعاود نولي الكوزينه، راهي تصوني كوكوطا، الدجاج طابلي، نحل عليها، نرفد الدجاج ديالي، راح نحمرو في ال air fryer، تقدروا تشعلوه في ال four غير من الفوق. درت لها ال programme تاع الدجاج بصح نص الوقت، درت غير 10 دقائق. هنا راح نقلي الفريت، تقدروا ديروها ب la purée، بالروز ولا فريت في ال air fryer. ودرت شليطه تاع فلفل حمر خضر حار مع الباذنجان والطوماطيش والبصل، هذه تاع امي الله يرحمها كانت ديرها لنا. ودرت شلاضه تاع الخيار. سر اللمعة تاع الدجاج ديالنا راهو في la sauce تاعو، ندهن بهذيك la sauce من الفوق يجي روعه. دعوه لامي الله يرحمها.